السلام عليكم. دير بخير، كنت مزيان. هذا هو قبر يوسف ابن تاشفين مؤسس الموحدين المتوفي سنة 500 هجرية موافق ل 1105 ميلادية. وهذا صراحة نظرة أحسن الشخصيات التاريخية في المغرب. كنا كنتمناو ندخلو ولكن يمنع الدخول. كنا كنتمنى يكون مفتوح او شي ثمن رمزي على الاقل، حتى الناس تزور هاد المعلمة وهاد الشخصية التاريخية اللي خاص هاد الجيل يعرفها. قبر يوسف ابن تاشفين كما كيعرف الجميع فهو كان بطل معركة زلاقه الغنية التعريف في التاريخ. هنا يتواجد في هذا المكان. المهم هو راه كي قرب مسجد كتبيه انسان، وكنتمناو يتم التعريف به اكثر لان راه شخصية تاريخية.